في ناس اللي صوت شخيرها بوصل ل 100 ديسبل، يعني أقوى من صوت صفارات إنذار الحريق. كيف هن إنه حتى هن بفيقوش من شخيرهن؟ خلال النوم بنخفض أداء المخ للحد الأدنى، بضلوا يعطي أوامر للقلب إنه ينبض وللرئتين إنه يتنفسوا، بس عشان عن جد نرتاح المخ بوقف التنبيهات اللي بتلقاها من الحواس، مثل التنبيهات اللي ما بتهدد صحتنا وبتجذبش انتباهنا. عشان هيك الضجة اللي متعودين عليها أو المتكررة ممكن تفيقنا، بس أقل من الضجة الغريبة علينا أو الغير مألوفة. يعني المقصود المروحة، الساعة لما بنتعود على صوتهن، أو حتى صوت القطار، أو حتى صوت الجارة لما بتقرر تتمشى بالكعب بآخر الليل. وفي كمان سبب، الشخير اللي صوته عالي كتير، اللي بيصير بمرحلة النوم العميق لما منكون أقل معرضين إنه نفيق من الأصوات. عكس أوجاع الأسنان اللي بتسرق النوم من عيوننا، الشخير هو مشكلة اللي بتتطور شوي شوي لحد ما المخ يتعود عليها ويبطل ينبهنا بوجودها. غير ضربة كوع أو لكشة، شو اللي يفيق اللي بشخر من نومه؟ لما الشخير بتحول لإشي خطر، وبرضه مش بالضبط بفيق. الشخير هو عبارة عن انسداد جزئي بمجرى التنفس، والسبب ارتخاء في أنسجة الحلق الدقيقة وشكل البلعوم، وهذا بصير لناس كتير بشكل تدريجي، وفي عدة أسباب مثل المبنى الوراثي، الوزن الزائد، وكمان التقدم بالعمر. لما الهواء بمرق عن طريق فتحة مجرى التنفس الضيقة عن طريق الأنسجة بخلق صوت بيشبه التسفير، والتم المفتوح بتحول لقاعدة صدى بتقوي صوت الشخير. إذا الشخير بتحول لحالة اللي فيها الإنسان بوقف عن التنفس. كلمات تانية، الأنسجة بتسد بشكل كامل أو شبه كامل مجرى التنفس، وببلش الجسم يصدر إنذارات للمخ إنه في نقص بالأكسجين وثاني أكسيد الكربون بالدم، والمخ هيك بصدر أمر للجسم ليفيق عشان يتنفس بشكل سليم. الناس اللي بتعاني من هذا الانسداد ممكن يفيقوا عشرات المرات بالليل، وممكن ما يتذكروش شيء لين ينفقوا، بس بفيقوا الصبح تعبانين. مقصود كمان هن مش بس اللي نايم أو نايمة حداً. Wow.